السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنهضروا على لي جلوبيل روج. الفيديو الثاني في الشابيتر ديال الدم والمناعه في المقررات ديال الفيزيولوجي الانيمال. الوغ لي جلوبيل روج ولا كنسميوهم لي زيماتيي ولا كنسميوهم إريثروسيت. يعني لي جلوبيل روج ولا كريات الدم الحمراء عندها جوج سميات. الا سمعتي بلي زيماتيي اي لي زيريثروسيت راه كنقصدو بهم لي جلوبيل روج. يعني لي جلوبيل روج عندها هاد جوج سميات، لي زيماتيي اي لي زيريثروسيت. فوالا الخاصيه الاولى رقم واحد عند لي جلوبيل روج، ce sont des cellules anucléées. Ce sont des cellules anucléées. هذه خاصيه جد مهمه كاينه فقط عند لي جلوبيل روج. هما خلايا ما عندهمش النواه، تفتقد للنواه. ce sont des cellules anucléées pas du noyau، ما عندهاش لو نوايو. هذه هي الخاصيه الاولى والمهمه جدا. كريات الدم الحمراء ولا لي جلوبيل روج ولا كيما كنسميوهم لي زيماتيي ولا لي ريتروسيت، ce sont des cellules anucléées pas du noyau، بدون نواه، خلايا بدون نواه. هذه هي الخاصيه رقم واحد المهم. لا دوزيام كاركتير ولا الخاصيه رقم جوج، عندهم اون فورم بيكونكاف. شنو كنقصدوا بون فورم بيكونكاف؟ الا درنا اون اوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك ولا شفنا غير واحد الالوستراسيون ديال لي جلوبيل روج، لا فاز اكستيرن ولا الوجه الخارجي ديالها منحني ولا داخل داك لا فاز اكستيرن ديالها ولا الوجه الخارجي ديالها منحني للتحت. فورم بيكونكاف دايره بحال شي اناء مقعر للتحت، بحال قلتي مقعره، دايره بحال هكا هابطه. يعني لو دياميتر ديالها في لا فاز اكستيرن ناقص شويه. يعني هذيك هي لا فورم بيكونكاف، يعني الوجه الخارجي ديالها محني للقعر، يعني بحال قلتي شي اناء ضغطنا عليه باش يهبط لتحت. هذيك هي لا فورم بيكونكاف. علاش هاد لا فورم بيكونكاف مهمه عند لي جلوبيل روج؟ لي جلوبيل روج عندهم هاد الخاصيه ديال الفورم بيكونكاف باش يقدروا يغيروا الديامتر ديالهم، باش يقدروا يدخلوا لشرايين اقل ديامتر، حيت مع بمعنى لي جلوبيل روج هما كيتنقلوا بزاف في الدم باش يوصلوا الاكسجين لي زوطخ اورغان. ضروري من هاد تكون عندها هاد الخاصيه ديال البيكونكاف، تقلص لو ديامتر ديالها باش تدخل في شرايين ولا دي كابيلير اللي الديامتر ديالهم صغير بزاف. هذه هي الخاصيه اللي كاينه عند لي جلوبيل روج، عندهم اون فورم بيكونكاف. خاصيه نيميرو 3 عند لي جلوبيل روج ولا لي زيماتيي ولا لي زيريثروسيت، لا دوري دو في ديالهم تقريبا 120 جور. هادو هما ثلاثه الخصائص المهمه عند لي جلوبيل روج. ما عندهمش لو نوايو، سو سون دي سيلول انوكلي با دو نوايو. فورم بيكونكاف بمعنى كتغير الديامتر ديالها باش انها عندها هاد لا فورم باش انها تقدر تدخل دي ديامتر اصغر من لو ديامتر ديالها باش تنقل لنا الاكسجين لي زوطخ اورغان. دابا بالنسبه للادوار ديال لي جلوبيل روج، لو رول بالنسبه للادوار ديال لي جلوبيل روج عندها ثلاثه ديال الادوار اساسيين. الدور الاول ترونسبورتي لوكسيجين بار ليموغلوبين. ليموغلوبين هو اون بروتين كي ترونسبور لوكسيجين، يعني الدور الاول كتنقل لنا الاكسجين لكافه انحاء الجسم بار ليموغلوبين. ليموغلوبين سي اون بروتين دو ترونسبور دو لوكسيجين. هذه هي الخاصيه الاولى. الخاصيه نيميرو 2 هي لا ترانسفير دو CO2 بار لي بومون. والخاصيه رقم 3 il tamponne les protons H+. il tamponne les protons H+ par les tissus. يعني هاد ثلاثه الادوار هما اللي مهمين عند كريات الدم الحمراء اولا كما كنسميوهم اتونسيون كنسميوهم لي زيماتي اي لي زيريثروسيت. او اون اوتر ديفينيسيون مهم جدا
واحد لا ديفينيسيون كنسمعوا به بزاف اللي هو الانيمي. الانيمي سي لا ديمينيسيون دو لا كونتيتي دو ليموغلوبين دون لو سون، اولا كنسميوه فقر الدم. المهم الانيمي هو الا جاب الله لا كونتيتي ديال ليموغلوبين في الجسم ديال الانسان ناقصه، يعني لا ديمينيسيون ديال لا كونتيتي ديال ليموغلوبين، بالتالي فالانسان غيلقى مشكل في هذا العنصر المهم جدا اللي هو الاكسجين، حيت الهيموغلوبين هو اللي كيسعف لينا باش ننقلوا الاكسجين لي زوطخ اورغان. الوغ اوتوماتيكمون الا كانت لا كونتيتي ديال الهيموغلوبين ناقصه في الجسم ديال الانسان، بالتالي غتكون واحد العجز في نقل ديال الاكسجين، والسبب الرئيسي ديالو هو النقص في عدد كريات الدم الحمراء. يعني عندنا نقص في عدد كريات الدم الحمراء لي غلوبيل روج، حيت هما اللي كيديروا هذا الدور الاساسي اللي هو لو ترونسبور دو لوكسيجين. يعني الانيمي اتونسيون سي لا ديمينيسيون دو لا كونتيتي دو ليموغلوبين دون لو سون. اوتوماتيكمون الا كان ليموغلوبين ناقص في الجسم، يعني راه غيعاني الانسان من نقص في الاكسجين. واشنا هو السبب الرئيسي؟ هو نقص في انتاج كريات الدم الحمراء لي غلوبيل روج، وكنسميوها الانيمي هيموليتيك. انيمي هيموليتيك اللي هي نقص في ليموغلوبين عند الانسان. وعندنا عاوتاني جوج ديال لي ديفينيسيون اللي مهمين. الا كان عندي نقص في الحديد لو كونسير اون فير كنسميوها لا ميكروسيتير، ميكروسيتير. والا كان عندي نقص في الفيتامين بي 12 كنقولوا عليها ماكروسيتير. يعني خاصني نفرق ما بين هاد الجوج ديال لي ديفينيسيون. ميكروسيتير يعني الا كان عندي نقص في الحديد، وماكروسيتير الا كان عندي نقص في الفيتامين بي 12. هادشي اللي كان بالنسبه لي غلوبيل روج. الفيديو الجاي ان شاء الله غيكون على لي لوكوسيت ولا كريات الدم البيضاء.